عبد الله. ايه. Ready؟ Ready. يلا man، good luck، انتبه. وانا ال copilote تبعك. يلا. يلا. ايه زاد، صوبي شوي، صوبي صوبي، يلا زاد مثل ما انك. بديت انا في التحدي، وبصراحة اول حفره نزلت فيها بدأت تساورني الشكوك. Okay، شوي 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 شوي، يلا نزلت فيك، يلا يلا. Okay، الله يلا. معه عبد الله، الله معه. يلا برافو. علي هون عبد الله، لف لف لف. السيارة فيها إمكانيات كثيرة أنها تنزل حفر بزوايا جدا صعبة، تحسسني أنا كسائق أنها راح تقلب، لكنها مخصصة لهذه الأماكن وهي ما راح تنقلب أصلا. بعد أدير، سجل سجل له واحد أدير. بعد أول حفرتين صار في عندي منحدر جدا ضخم. صراحة أنا شفت السيارة كذا بزاوية 90 يعني. برافو، يلا يلا عبد الله، عبد الله انتبه هيك فيك. كنت جدا حذر ما أضرب في الحديد. علي يا عبد الله، علي. يلا. كنت أسوق بطريقة جدا بطيئة وتركيزي منصب إني أنا أتم المسار لو آخذ ساعة، لكن ما أغلط ولا غلطة. لين وصلت إلى المنطقة الأصعب، حجرة وحديدة وجرف. ارجع ارجع عبد الله، ارجع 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 بعد شوي، ارجع بعد، ارجع قرب علي شوي. Okay يلا بدنا نلف ورا العلم، ورا العلم ورجع. عبد الله تعال على الشويب. Okay. بعد ما دخلت الجرف وطلعت صرت مواجه للحجرة، ما عاد عندي طريق ثاني. بس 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 انتبه على هيدي. اضطريت ارجع للخلف. يلا سجل arrière، بدك تنفع هيك عبد الله، بدك ترجع لورا لانه بدك تضرب هيك. ايه روح قرب قرب بعد، قرب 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 بعد بس. يلا حط الرابعة. سرق كله ورجع شوي شوي. حطيت الرابعة هلا هيدي. رجع يلا رجع. هنا كان يجي دور ابو مجد انه يوجهني بالزاوية الصحيحة. قرب شوي. رجع مثل ما انك. عبد الله شوي شوي. عبد الله صاروا 4 reverse، كمل هيدا الخامس يلا. كان لازم تجي موسع. يلا man. رجع جلس شوي تما نضرب شوي، تعال من هون هيك تنقدر نظبط، تعال هون على الاخر، قرب تعال عندي، تعال عندي بعد. Okay ايه يلا روح روح خلصة. Okay okay قرب قرب بعد، قرب بعد شوي بس. يلا شوي شوي. كمان arrière، كمان reverse. شوي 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 بس بس سرهم علي بدون ما تقرب. قرب يلا جلس شوي. يلا روح خلص روح. يلا وكرر ورجع. يلا اطلع هيك على الاخر تنزل تنزل. بركي بتخلص بلا arrière. ايه اطلع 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 اطلع. لفهم صور صوبي. حط arrière. بينزل بينزل. بس بس بدك تحط arrière، ما بتخلص. ما بينزل؟ ما بتخلص بتقلب. اكيد؟ اكيد، لولاد فوق لولاد تحت بتقلب، مجبور تحط arrière. مستحيل اني اقدر امر من غير ما ارجع للخلف. ما فيها flex هالقد. لا بعد شوي. رح نحسبها وحده، وحده بتحسبها بس. يلا بس. وسع شوي عليك، يلا. نزال، لا عليك شوي. Okay، يلا نزال علي. صوبي، يلا نزال، خلصة. هون. هيدا الدولاب هون. يلا، شوي هيك، شوي هيك. Okay، يلا اطلع هيك، هيك. يلا اطلع. برافو. عبد الله فرد طلعة، فرد طلعة، صوبي علي علي علي. لهون لهون لهون. Okay. ايه بعد بعد بعد. اطلع اطلع اطلع، يلا برافو اطلع. يلا روح. هيديك المال. يلا عبد الله، عبد الله يلا. Okay. يلا هلا دغري direct. الله. Okay. لا برافو. بس والله روعة man، صراحة تجربة ولا من الآخر. صار وقتك يا عبدو هلا انت تعمل هذا التحدي. يلا بطل.